تخيل معايا انك ظلمت حد ظلم كبير لدرجة انه مات بسبب الظلم ده. تفتكر مصيرك هيكون ايه؟ النهاردة هحكي لكم قصة غريبة ومرعبة عن راجل غلبان اتقتل ظلم. الغريب بقى ان بعد ما الراجل ده اتدفن، كل واحد شارك في ظلمه بدأ يموت واحد ورا التاني. والمفاجأة الغريبة، كلهم بيموتوا بنفس الطريقة اللي الراجل المظلوم ده مات بيها. القصة دي حصلت فعلا من حوالي 30 سنة في قرية صغيرة هادية في ريف مصر. يمكن ناس كتير في القرية دي لسه بيحكوا عن اللي حصل ومش قادرين يصدقوه. هبدأ معاكم الحكاية من الأول، وخلي بالكم التفاصيل غريبة جدا وهتخليك تفكر 1000 مرة قبل ما تظلم حد. كان في راجل بسيط في القرية اسمه صابر. كل الناس كانوا بيقولوا عليه إنه راجل طيب وعلى باب الله، ماشي جنب الحيط وعمره ما أذى حد. عم صابر كان متجوز وعنده ولدين صغيرين، وبيشتغل طول اليوم في قطعة أرض صغيرة ورثها من أبوه. الأرض دي كانت كل حياته ورزقه، عاش طول عمره يزرع فيها عشان يأكل عياله ويسترهم. في الناحية التانية من القرية كان في واحد اسمه منصور. منصور ده تقريبا المتحكم في القرية بالغصب، عنده فلوس وأراضي كتيرة، ومعروف إنه بلطجي ومحدش بيقدر يقف قصاده. لو حط عينه على حاجة لازم ياخدها غصب، وأي حد عنده مصيره هيكون وحش. منصور معاه شوية رجالة تحت إيده بينفذوا كلامه من غير نقاش، أبرزهم سعيد وشوقي ومحمود وإبراهيم. دول كانوا دراعه اليمين في أي عمل شر أو بلطجة في القرية. في يوم من الأيام منصور عينيه وقعت على أرض عم صابر. الأرض على قدها ومش كبيرة، بس بالنسبة له كانت مهمة عشان يوسع أملاكه. جه منصور لعم صابر وقال له: بالي أرضك يا عم صابر وهديك فيها مبلغ كبير. عم صابر طبعا رفض من غير تردد، دي أرض أبوه وعرق سنين عمره وقوت عياله. قال لمنصور بإصرار: على جثتي أفرط فيها، لو آخر يوم في عمري مش هبيعها لك. الكلمة دي خلت وش منصور يحمر من الغضب. إزاي فلاح غلبان يتحدى ويرفض طلبه قدام رجالته؟ منصور ساعتها قال له بحدة: أنت اللي جبته لنفسك، هتندم يا صابر. ومشي وهو بيبص له نظرة كلها شر. بس لحظة واحدة، أنا لاحظت إن معظم اللي بيتفرجوا على الفيديوهات مش مشتركين في القناة، فياريت ننزل دلوقتي نشترك في القناة ونفعل زر الجرس، وياريت تديني لايك كده عم ماشي. ويلا نرجع للقصة، ها يلا يلا. مر كام يوم بعد المواجهة دي، ومنصور قلبه مليان حقد وانتقام. قرر يتخلص من عم صابر نهائي عشان ياخد الأرض بالعافية ومحدش تاني يفكر يعنده. وفي ليلة كانت ضلمة، كان عم صابر راجع من الغيط على بيته متأخر شوية. الدنيا هادية ومفيش ولا نفس بره، إلا نسمة هوا باردة بتحرك فروع الشجر في السكة. عم صابر ماشي لوحده في الطريق الترابي جنب الأراضي وهو سرحان بيفكر في حاله. فجأة حس بخيال أسود بيظهر من وراه. طلعوا عليه فجأة 4 رجالة لابسين أسود. طلعوا إنهم رجالة منصور، سعيد وشوقي ومحمود وإبراهيم. وكان منصور نفسه واقف معاهم في الضلمة بيتابع على جنب. قلب عم صابر وقع في رجليه وحاول يجري وهو بيصرخ، لكن هجموا عليه قبل ما يلحق يعمل حاجة. شوقي ومحمود مسكوا دراعاته من ورا وثبتوه في الأرض، وإبراهيم كتم بقه عشان ما يعرفش يصرخ. منصور قرب منه وبص في عينيه وقال له ببرود وقسوة: ما قلت لك يا صابر ما تعاندش؟ عم صابر حاول يتكلم او يفك نفسه بس ما قدرش. في اللحظة دي شاور منصور بايده لسعيد، وسعيد طلع مطوه من جيبه. عم صابر لما شاف سن السكينة بيلمع في ضوء القمر الخفيف، عيونه اتفتحت على اخرها من الرعب. حاول يتحرك بكل قوته، لكن كانوا ماسكينه زي الفريسة. وفجأة سعيد رفع السكينة وطعنه بكل قوته في صدر عم صابر. عم صابر طلع صرخة مكتومة وعينيه فتحت على اخرها من الألم. الدم سال على جلابيته وعلى التراب تحتيه. الرجاله سابوه يقع على الارض وهو بينزف، جسمه بيترعش والنفس بيطلع بالعافيه. منصور ورجالته وقفوا حواليه بيتفرجوا عليه ببرود. بص لهم عم صابر نظره اخيره مليانه قهر وظلم. حاول ينطق اخر كلمتين والدم طالع من بقه. بص في اتجاه منصور وقال بصوت مبحوح وضعيف: حسبي الله ونعم الوكيل، حقي هاخده منكم. وطلع اخر نفس مع الكلمه دي. عم صابر مات، راح ضحيه ظلم باين وعينيه مفتوحه للسما. منصور بص عليه بدون أي رحمة وقال لرجالته: يلا خدوه وادفنوه قبل ما حد يشوفنا. وفعلا شالوا الجثة على كتافهم وراحوا على طرف الترعة جنب شجرة كبيرة مهجورة. حفروا حفرة بسرعة ودفنوا فيها عم صابر. ردموا عليه التراب وكأن شيئا لم يكن. سابوا جثته في العتمة ورجعوا بيوتهم ولا كأنهم قتلوا روح بريئة ولسه واخدين أعظم ذنب. لكن الحكاية ما خلصتش عند كده، بالعكس دي لسه كانت هتبتدي حالا. رجع منصور ورجالته بيوتهم في نص الليل بعد ما دفنوا جثة عم صابر. كل واحد فيهم حاول ينام ويتصرف عادي كأن ما حصلش حاجة، رغم ان الدم البارد لسه في ايديهم. سعيد اللي طعن عم صابر بايده كان بيحاول يهدي نفسه بأي طريقة. شرب له كوبايتين شاي تقيل يمكن يرجعوا له أعصابه، وبعدها قال للرجالة: أنا همشي على بيتي.
سعيد سكنه كان بعيد شوية عن باقي الشلة، في طرف القرية جنب الأراضي. مشي لوحده في الشوارع الضلمة والسكون بيلف حواليه. مفيش غير صوت رجليه على التراب وصوت نبضات قلبه اللي مسموعة في ودانه من الرعب. كل شوية يفتكر عيون عم صابر وهو بيموت قدامه، فيهمس لنفسه: ملكش ذنب، كان لازم يحصل كده، خلاص خلاص هانت. بيحاول يقنع نفسه انه مش خايف وان محدش شافهم ولا هيجي وراهم. لكن فجأة حس بخطوات حد ماشي وراه. سعيد لف راسه بسرعة وراه، بس ما شافش حد. الضلمة حالكة والشارع فاضي. قال يمكن بيتهيألي. كمل مشي وخطواته بتزيد غصب عنه. فجأة سمع صوت تاني. المرة دي الصوت كان واضح، حد كان بينادي باسمه بهمس: سعيد. وقف مكانه متجمد، بص حواليه بعيونه الواسعة في الضلمة: مين هناك؟ صوته كان بيترعش وهو بيزعق، بس مفيش رد. سكت للحظة وبدأ يمشي تاني أسرع، قلبه عمال يدق زي الطبل. فجأة الصوت اتكرر وبقى أقرب: سعيد. المرة دي الصوت كان شبه صوت عم صابر، عم صابر اللي لسه مقتول ومدفون قبل ساعات قليلة. سعيد عيونه برقت وحس إن الدم اتجمد في عروقه. جري بأسرع ما عنده وهو بيقرأ أي آية فاكرها. هو مش حافظ غير الفاتحة، كان بيقراها بصوت ملخبط. فضل يجري ويحاول يفلت، وفجأة وهو بيجري حس إن الأرض نشفت تحت رجليه وصوت خطواته نفسه اختفى. بص حواليه بسرعة، لقي نفسه واقف جنب شجرة كبيرة. أيوه، دي نفس الشجرة اللي دفنوا تحتها عم صابر. رجليه رجعته للمكان المشؤوم ده من غير ما يحس. قبل ما يستوعب حس بقشعريرة برد شديدة بتسري في جسمه. ريح جامدة عدت فجأة، وكأن الأرض نفسها بتتهز. وفجأة لمح قدامه في ضوء القمر الخفيف خيال بني آدم واقف ومش باين له ملامح، لكن شكله مألوف جدا. سعيد قرب بخطوات مترددة وقلبه خوف: مين؟ وهو حس إنه عارف الإجابة. الخيال اتحرك خطوة ناحية سعيد وطلع من إيده حاجة بتلمع، دي زي سكين. سعيد صرخ صرخة عالية. قبل ما يلحق يجري أو يعمل أي حاجة الخيال ده هجم عليه بسرعة. حس بحديدة بتقطع لحمه فجأة. سن حاد اتغرس في جسمه بقوة. في ثانية يلاقي نفسه واقع على ركبته وهو مش مصدق اللي حصل. حط ايده على بطنه لقي الدم مغرق هدومه. رفع راسه بصعوبة عشان يشوف مين اللي ضربه. لمح لثواني وش عم صابر واضح قدامه، عيونه بتبرق فيه جامد. عم صابر كان واقف بجلابية مليانة طين، ودموعه اللي كانت في عينه ساعة ما اتقتل لسه نازلة. ابتسم ابتسامة خفيفة ومخيفة في وش سعيد، وفجأة اختفى. سعيد وقع على الأرض زي الشجرة المقطوعة. فضل يطلع في الروح لوحده في الضلمة، ومحدش سمع أنينه. آخر حاجة شافها قبل ما عينه تطفي كانت نجوم السما فوقيه. جسمه فضل مرمي جنب الشجرة، نفس المكان اللي اتدفن تحتيه عم صابر من ساعات. تاني يوم الصبح بدري فلاحين القرية لقوا جثة سعيد مرمية جنب الترعة، وبالتحديد تحت الشجرة. اتصدموا، مين اللي قتل سعيد؟ جسمه تقريبا سليم ما عدا طعنة عميقة في بطنه غرقته في دمه. الناس اتجمعوا حوالين الجثة مرعوبين، وبلغوا العمدة. قليلين قوي اللي لاحظوا ان المكان ده بالذات قريب من المكان اللي عم صابر اختفى فيه. بس محدش قدر يتهم حد، لان محدش يعرف علاقة سعيد بالقصة اصلا. الخبر وقع زي القنبلة على ودان منصور وباقي رجالته. صحيح حاولوا يبانوا عادي قدام الناس، بس بينهم وبين بعض كانوا مرعوبين. منصور جمعهم في السر بعد ما دفنوا جثة سعيد في مدافن عيلته قبل العصاري. الجو كان مشحون والرعب باين في وشوشهم. محمود كان عرقان وبيبص حواليه بخوف، قال بصوت واطي: يا جماعة دي مش صدفة، سعيد مات بنفس الطريقة اللي قتلنا بيها عم صابر. إبراهيم زعق فيه: اسكت، اوعى حد يسمعك. منصور كتم غضبه وخوفه وقال بصوت جامد فيه رعشة خفيفة: أنا مش عايز أسمع هبل وخرافات، أكيد حد استناه بالليل وهجم وسرقه، دي حادثة وخلاص. بس جوه منصور كان الشك ولع في قلبه. مين هيعرف سعيد كان فين في نص الليل غيرنا؟ ومين هيقتله بنفس الأسلوب ده؟ فكرة مرعبة بدأت تدب في دماغه. يمكن فعلا روح عم صابر ورانا. عدى يوم والقلق مالي قلب الأربعة الفاضلين: شوقي ومحمود وإبراهيم ومعهم طبعا منصور. كل واحد عامل نفسه قوي وتمام قدام التانيين، لكن الحقيقة إن الرعب واكلهم من جوه. بالليل كلهم قفلوا على نفسهم البيوت ومحدش فيهم اتجرأ يخرج بره. شوقي تحديدا كان مرعوب رغم إنه مبين إنه جامد. دخل بيته بدري وقفل الباب كويس واتأكد إنه متربس. عنده زوجة وطفلين نايمين جوه. بص لهم وهو بيحاول يخبي خوفه عشان ما يحسوش بحاجة. مراته قالت له: مالك يا شوقي، وشك اصفر كده؟ رد بسرعة: مفيش، تعبان شوية وهنام. دخل الأوضة لوحده وقفلها عليه. حط تحت المخدة مطوة كبيرة وساب بندقية خرطوش قديمة جنب السرير. قال لنفسه: دي احتياطات زيادة عن اللزوم ومفيش حاجة هتحصل. حاول ينام بس النوم طار من عينيه. كل شوية يفرك عينه ويقوم يقعد. الجو كان خانق والعرق مالي وشه رغم إن الليل برد. في عز الهدوء
شوقي سمع صوت غريب جاي من ناحية الصالة، زي خبطة خفيفة أو جرجرة على الأرض. رفع راسه ونادى بصوت عالي شوية: مين؟ افتكر يمكن حد من العيال صحي، ولكن مفيش رد. قام من على السرير بهدوء ومسك المطوة وفتح باب الأوضة بالراحة. الصالة كانت ضلمة، بس نور القمر داخل منه شوية من شباك صغير. شوقي طلع راسه وبص، مفيش حاجة غريبة، كل شيء مكانه. رجع قفل الباب وقعد تاني. لسه هيحاول ينام، سمع الخبطة تاني، المرة دي أوضح، كأن في حد بيتحرك برا الأوضة. دقات قلبه زادت. قام بسرعة وفتح الباب فجأة وهو ماسك المطوة: مين هناك؟ بس مفيش حد، البيت كله نايم. سمع صوت مراته بتتقلب على سريرها في الأوضة التانية. يمكن بيتهيألي. فرك عينه ورجع قفل بابه. المرة دي قرر ما يقعدش في الضلمة، ولع لمبة جاز صغيرة جنب السرير. نورها كان خفيف لكنه أرحم من الضلمة. حاول يقنع نفسه إن الأمان مسيطر ومفيش حد يقدر يدخل بيته المقفول. مسك مصحف صغير كان عنده وفتح يقرأ آيات يمكن يطمن قلبه شوية. إيده بتترعش وهو بيقلب الصفحات. قرأ الفاتحة وآية الكرسي بصوت مسموع. فجأة لمبة الجاز نورها اترعش. الشعلة كانت بتتهز كأن في هوا، رغم إن مفيش. اللهب الصغير بيرقص كأن حد نفخ فيه. وسط السكون سمع شوقي نفس الهمس المجنون: حقي. فهم الكلمة ورجليه سيبت. الصوت صوت عم صابر. الصوت كان جاي من كل حتة حواليه، مش باين له مصدر. شوقي اتصدم مش مصدق ودانه. فتح الباب واللمبة في ايده وخرج للصالة. نورها الصغير عمل ظلال غريبة على الحيطان. شاف خيال اسود بيعدي بسرعة عند زاوية الصالة. وجه نور اللمبة ناحيته. مفيش حد. فجأة باب البيت الخارجي اتخبط خبطة جامدة، كأن حد بيرزعه من بره. مراته صحيت على الصوت ونادت بخوف: في ايه؟ رد بسرعة: مفيش، نام انتي. هو نفسه صوته كان بيترعش. قرب بخطوات بطيئة من الباب وإيده ماسكة المطوة وقال: مين؟ مفيش رد. بعدها على طول الإزاز الصغير اللي في فتحة الباب اتكسر مرة واحدة بصوت عالي. نط شوقي لورا وحس إن قلبه هيقف. وفي اللحظة دي شوقي لمح من الفتحة المكسورة وش مظلم باين منه عينين بس، عينين ميتة بتلمع في الضلمة. الصوت جه واضح جدا من ورا الباب: حرمتوني الدفن وسط أهلي، حرمتوني من ولادي. في إيد سودا خشنة دخلت من فتحة الإزاز المكسور، شكلها إيد جثة ميتة. شوقي صرخ: حرامي! وصوته جاب البيت كله. مراته جريت على الصالة وهي بتصرخ: في ايه؟ شوقي جري على الباب وضرب الايد بالمطوة بكل قوته عشان يقطعها قبل ما تفتح الباب. فعلا ضربها ضربة جامدة وسمع صوت أنين رهيب بره. لكن في نفس اللحظة حس بطعنة رهيبة في ظهره. سكينة حامية شقت صدره وخرجت نصها من صدره قدام. صرخ شوقي صرخة ألم فظيعة. ايده سابت المطوة ووقع على ركبته. البرودة جريت في جسمه. لف بصعوبة عشان يشوف مين اللي طعنه. في لحظة صغيرة لمح خيال واقف وراه. ملامحه مش واضحة لكن حس إنها روح عم صابر. الخيال اختفى في ثواني وباب البيت اتفتح بفعل الهواء اللي داخل، وما كانش في حد. مرات شوقي شافت جوزها بيقع وغرقان في دمه قدام عينيها. صرخت بقى على صوت وجريت عليه: شوقي، مين عمل فيك كده؟ لكنه ما قدرش يرد. كان بيحاول يحرك شفايفه بس مفيش صوت طالع. عينيه مليانة رعب وندم. ثواني وفرق الحياة بين ايدين مراته وهي بتصيح. الصويت والصريخ مالوا البيت. الجيران جريوا على صوت الصويت. ليه شوقي غرقان في دمه ومراته جنبه منهارة، والباب مكسور والإزاز مالي مكان، بس مفيش أي أثر لحد غريب. القرية كلها صحيت من الرعب. حد تاني من رجالة منصور بيتقتل بطريقة أغرب. الناس بقت بتسأل: مين ورا اللي حصل ده؟ الناس كانت بتهمس: يمكن حد بيصفي حساباته مع رجالة منصور الأندال. ناس تانية قالت: يمكن دي لعنة من ربنا على الظلم. أما منصور وإبراهيم ومحمود فالرعب شل تفكيرهم خالص. بعد موت شوقي منصور مرضيش يسيبهم يروحوا بيوتهم تاني. أمرهم يقعدوا معاه في الدوار الكبير عشان يبقوا مع بعض. سلحهم ببنادق ومسدسات وسكاكين وقعدوا جنب بعض طول الليل مرعوبين. محدش فيهم غمض عينه وكل نسمة هوا بره بتخليهم يتنفضوا. عادت الليلة دي بصعوبة من غير حوادث تانية، لكن التلاتة كانوا تايهين في الرعب والتفكير. محمود قال لهم وهم قاعدين في أوضة الضيافة عند منصور: احنا لازم نعترف باللي عملناه. انا خلاص مش قادر. يمكن لو سلمنا نفسنا للحكومة او طلبنا السماح من اهل عم صابر ربنا يرحمنا. منصور انفجر فيه بغضب: انت اتهبلت؟ عايزنا نفضح نفسنا؟ محدش هيعرف حاجة، وبعدين احنا مش مجرمين. ده كان يستاهل اللي جراله. قالها لكن صوته ما كانش واثق. محمود دموعه قربت تنزل: حرام اللي عملناه، شوفوا الظلم وصلنا لايه. منصور مسك مسدسه وقال له بحدة: لو نطقت كلمة كمان هتلحق صحابك، فاهم؟
سكت محمود وهو مرعوب. الساعة عدت نص الليل وهم على أعصابهم. فجأة الكلاب برا البيت بدأت تعوي بصوت مفزع في نفس اللحظة. الكهرباء قطعت مرة واحدة والنور طفى، ومفضلش غير نور القمر خفيف داخل من الشباك. التلاتة قاموا واقفين بسرعة. صوت الريح عالي فجأة وخبط الشباك من الشبابيك بعنف كأنه هيخلعه. محمود بلع عليه وقال: يا ساتر يا رب. مرة واحدة سمع صوت حد بيضحك ضحكة واطية في ركن الأوضة المظلم. منصور رفع المسدس ووجهه ناحية الضلمة. مين هناك؟ مفيش رد، لكن الضحكة عليت شوية أكتر. إبراهيم صرخ: ده هو، ده عم صابر. إبراهيم فضل يلف ببندقيته حوالين نفسه ومش عارف يضرب فين. الصوت اتحول لوجع عالي: آه آه. وبعدين سمعوا صوت عم صابر واضح بيكرر آخر كلماته: حسبي الله ونعم الوكيل، حقي هاخده. وكأن شريط ليلة مقتله بيتعاد. إبراهيم انهار وفضل يصرخ: كفاية، مش قادر. وجري ناحية الباب عايز يهرب، لكن الباب اترزع واتقفل لوحده بعنف قبل ما يخرج. وفي لحظة ظهر خيال اسود قدامه كأنه طالع من الأرض، ولمعت سن السكين في الضلمة. وبحركة واحدة سريعة الخيال ده غرس السكينة في رقبة إبراهيم. إبراهيم صرخ وقع مكانه قدام منصور ومحمود. منصور ضرب نار من مسدسه ناحية الخيال، لكن الخيال اختفى في لحظة. بس لقي إبراهيم واقع وبيتشنج والنفس بيطلع منه بصعوبة. محمود جري عليه وهو بيعيط: إبراهيم. إبراهيم بص له ونطق بصعوبة: شفتوه؟ شفته عم صابر. وطلعت روحه وعيونه مفتوحة على الآخر. محمود صرخ من قلبه، والباب اتفتح بسرعة كأنه بيقول لهم اهربوا. محمود فقد عقله وجري بره البيت في الضلمة وهو بيزعق: الحقونا. منصور جري وراه بره بسهول. الليل حالك والسكون قاتل. محمود جري في الشارع زي المجنون مش عارف يروح فين. منصور وراه بيصوت: استنى يا محمود، ارجع. لكن محمود ما سمعش أي حاجة. منصور لمح عربيته واقفة قدام البيت، جري عليها شغلها بالمفتاح وهو بيترعش، وصرخ لمحمود: تعالى نخلع بالعربية بسرعة. محمود لف ورجع جري وركب جنب منصور. جري منصور بالعربية وشق الطريق بره القرية. كانوا نفسهم يلحقوا أي مكان مأهول قبل ما الشيء اللي بيطاردهم ده يلحقهم. عدت الكيلومترات وهم ساكتين ومفزوعين جوه العربية. فجأة على بعد أمتار قدامهم ظهر شخص واقف في نص الطريق. منصور شغل النور العالي عليه. يا نهار اسود، عم صابر واقف قدامهم بجلابيته موسخة وعينيه الغضبانة ووشه الشاحب. صرخ محمود وقال: دوس عليه. لكن منصور كان فقد السيطرة اللحظة. الدركسيون فلت من ايده، انحرفت العربية بره الاسفلت وطارت على الغيطان، خبطت في كوم طوب جنب الطريق واتقلبت على جنبها. فضلت العربية مقلوبة والدخان طالع منها. بابها اتخلع وخرج منه منصور وهو بيزحف، ومحمود برضه خرج وراه. كانوا متعورين بس لسه أحياء. منصور بص حواليه، ليه نفسه جنب الترعة، وقلبه وقع لما شاف شجرة كبيرة مألوفة. دي الشجرة اللي دفنوا عندها جثة عم صابر. محمود قام بالعافية ووشه كله دم. ليه شنطة العدة وقعت من العربية واتفتحت، طلع منها جاروف وراح على الأرض، وقال هو بيهزي: لازم نطلع الجثة ونطلب منها السماح، يمكن يسيبنا في حالنا لو عملنا كده. جري محمود للمكان المدفون فيه عم صابر، وبدأ يحفر التراب بالجاروف زي المجنون. بيحفر وهو بيبكي وبيقول: سامحني يا عم صابر، حقك عليا، سامحني. منصور وقف بيتفرج عليه وهو مرعوب ومش مصدق. ثواني وبدأت جثة عم صابر تبان. حتة قماش من الكفن طلعت من الطين. فجأة حس محمود بإيد باردة بتمسك كتفه من ورا. لف ببطء، ليه روح عم صابر الميت وشها في وشه، عين الميتة في عينيه. محمود صرخ صرخة عالية، بس قبل ما يتحرك الخيال غرس سكينة في قلبه بقوة. وقع محمود جنب حفرة القبر، وروحه طلعت في ثواني، وعينيه مفتوحة بتبص لجثة عم صابر اللي أخد حقه. منصور شاف المنظر قدامه وعينه برقت. جسمه كله بدأ يترعش لا إرادي. حاول يتحرك لكن رجليه مش شايلاه. رفع مسدسه وصوبه على الخيال اللي واقف قدامه على بعد خطوتين. صوت منصور طلع بقلق: ص... صابر، سامحني، أنا غلطت، كانت لحظة شيطان. وفضل يترجى ويبكي. روح عم صابر قربت منه لحد ما وشها بان في نور القمر، نص ملامحه باينة ونص التاني متغطي بالطين، بس واضح إنه هو. منصور سحب الزناد وضرب طلقة أخيرة. الطلقة عدت من روح عم صابر من غير ما تأذيه، كأنه دخان. ابتسمت الروح ابتسامة باهتة. وفي نفس اللحظة صوت عم صابر همس: حسبي الله ونعم الوكيل. منصور صرخ: لا. خلال ثواني هجم الخيال عليه. اترفعت ايده فيها السكينة، ومرة واحدة غرسها في صدر منصور. منصور حس بألم فظيع قطع قلبه، نفس الطعنة اللي أمر سعيد يقتل بيها عم صابر. أخيرا خدها بنفسه.
طلع من منصور صوت خنقة والدم خرج من بقه. وقع على الأرض فوق التراب البارد جنب قبر عم صابر. عينه كانت باصة للسما وهو بيموت. في ضوء القمر شاف روح عم صابر واقفة فوقيه. الروح بصت له نظرة أخيرة كلها راحة وانتصار، وبعدها اختفت تدريجيا كأنها دخان بيتلاشى في الهوا. تاني يوم الصبح أهل القرية لقيوا عربية منصور مقلوبة جنب الترعة، واللي شافوه هناك خلاهم يترعبوا. منصور ومحمود جنب بعض جثث هامدة، وكل واحد فيهم نفس الطعنة اللي اتقتل بيها عم صابر. وعلى بعد خطوتين كانت حفرة صغيرة فيها جثة عم صابر المدفونة، طالع منها حتة من الكفن، وبان إنها مدفونة من كام يوم. الخبر انتشر في القرية زي النار في الهشيم. أخيرا عرفوا مصير عم صابر الغلبان، وعرفوا مين اللي قتله، وتعرف كمان ازاي ربنا انتقم من كل واحد ظلمه. ناس كتير قالت ربنا كبير، حق المظلوم بيرجع له ولو بعد حين. وفضلوا يحكوا ازاي رجالة منصور ماتوا بنفس الطريقة اللي قتلوا بيها عم صابر، واحد ورا التاني، وكأنها عدالة سماوية عاجلة. أهل القرية دفنوا عم صابر بجنازة محترمة، وقبره بقى عبرة لكل ظالم. أما منصور ورجالته فميتتهم كانت عبرة لمن يعتبر. اتدفنوا من غير ما حد يزعل عليهم، والناس كلها بتقول دي نهاية كل ظالم. يا ترى لو حد حكى لكم القصة دي هتصدقوها؟ وبس، خلصت القصة، ويلا سلام.